لو كان نقول لكم بلي هذا قاتل متسلسل في فرنسا وشارك في واحد l'émission، يعني حصة في فرنسا مشهورة كان يقدمها ناجي اللي واسمها كل واحد يحب يدي بلاصتو. الحصة هذه معروفة بزاف، كانوا يبوزيو des questions وكانوا يجوا المشاركين يريبونديو. Donc هذا راهو هنايا واسمه فرانسوا فيروف. هذا فرانسوا فيروف كان يقتل الناس في التسعينات، وهذا فرانسوا فيروف jamais حكموه. Donc هو من بعد تزوج، دار دراري، دار عائله، ولا يخدم normal، وشارك في الحصة هذه اللي نشطها ناجي كما قلت لكم في 2019. ومن بعد في 2021 un juge فتح القضيه، عاود فتح هذيك القضية تاع التسعينات وقال نعاود ندير تحقيق. بعث لهذا فرانسوا فيروف باش يسقسيه، هذا خاف، انتحر وخلى une lettre. فهذيك la lettre كتب باللي هو صح القاتل اللي معروف في التسعينات كان يقتل الناس، وتانيك باللي هو يعترف ويطلب سماح. Donc قولوا لي نتوما في les commentaires، est-ce que عرفتوا عباد كيما هادوما؟ يبانوا لكم ناس normal لكن في الحقيقة هما مختلين عقليا. صح فطوركم وسلام.